بالله شهيدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب ليس الحجة المبدل والمضيفون من الولاية النبوية هذا شرف لي يزيد أنكم أتحتم لي هذه الفرصة الذهبية لمساهمة في هذه الحفلة النورانية لألقي زوما على سيرة النبوية الأبيض النيرة الذي يؤدب نشر ذكرى هذا القرون فإنكم تستحقون مني الإجلال والتقدير البالغين على هذا الكرام والإعزاز. أيها الحاضرون الكرام، إنكم على علم جم أن سيد الكونين محمدا العربي قد بعث في بلد من الغرب يعرف بمبدأ المكرمة أنذاك كان لسوق الظلم والعدوان والقتل والغارة وسعبة والنهب وقتل الكريم والميسرة والدماء نفاق ورواد نار في كل ناحية من نواحي الأرض وكانت الأصنام والأوثان تعبد في كل بيت من بيوتها وكانت بالكعبة التي بناها سيدنا إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام لعبادة الله وحده 360 سنة يعبد كل حين وعام فنهى النبي الكريم صلى الله عليه وسلم الناس عن عبادة الأصنام وغيرها وأمرهم بعبادة الله وحده ودعا إليها فآمن كثير من الناس بدعوته واعتنقوا الإسلام فتفك كفار مكة يؤذون رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه الذين آمنوا به أشد الإيذاء ولكنهم تحملوا كل ذلك بصبر وثبات ولم يمتنعوا عن أمر الدعوة الساعة نتيجة لهذه الدعوة التوجيه هاجر المسلمون ونبئهم أوطانهم وأموالهم وغادروا بيوتهم وديارهم مهتدين وقالوا بدين أنفسهم وداعا أيها الوطن العزيز في سبيل الدين ولكنهم لم ينزلوا عن الدعوة في أي حال من الأحوال وما طابت أنفسهم بذلك يا فراشة بالرسالة لما بلغ المسلمون إلى المدينة المنورة بهدم بيوتهم واستوطنوها تسدد كفار مكة وأعداء الإسلام لإسلام النبي الكريم صلى الله عليه وسلم إلى المدينة المنورة حتى وقعت حروب طاغية ومعارك حاسمة بين المسلمين والمشركين وكانت الحرب بينهم سجالا زخرها عليهم المسلمون تارة وغلبوا تارة أخرى وبالجملة جاء ذلك يوم الموعود المسعود بعد تهكم شديد وانتزاع طويل الذي دخل فيه المسلمون مع رسولهم صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة منكسرين الصابرين